هاد الحلوة ديال les palmiers و les croissants وجدتهم ب 15 درهم. كنت كنتقدى في بيم وبانت ليا la pâte feuilletée جاهزه، قلت علاش اللي ما نجربهاش معاكم. كتجي هي على هاد الشكل. تبعوا معايا الفيديو حتى الاخير باش نعطيكم الراي ديالي فيها. انا قسمتها على جوج باش ندير فيها الحلوة ديال les palmiers وندير منها les croissants. خدمتها بالطريقة العادية اللي كنخدم la pâte feuilletée ديال الدار، كنسرح العجينة، كنحيد ليها الجوانب، ثم كنقطعها على حسب الشكيلات اللي بغيت. صافي انا درت هنا وسط منها الشوكولات، تقدروا ديروا وسط منها العجينة ديال اللوز اولا تخلوها خاوية، لكم الاختيار. وباش نصاوبوا les palmiers غادي نحتاجو سكر سنيده وغادي نضيفلو sachet ديال vanille. هاد الحلوة كنقرصوها غير بسكر سنيده، ما كنستعملوش فيها الدقيق. بالنسبة la pâte feuilletée البنات، ملي تخدموا الشكالات ديالكم ضروري ما ترجعوهم للثلاجه واحد 20 دقيقة اولا نصف ساعة حتى كيعاودوا يشدوا في راسهم، عاد باش كندخلوهم الفران. هذا السر من اسرار نجاح la pâte feuilletée. وبالنسبة للراي ديالي عليها جات زوينة وبنينه، وحتى الثمن ديالها اقتصادي. الملاحظة الوحيدة اللي عندي هي انها جات شي شوية قاصحة على la pâte feuilletée اللي كنصاوبوا في الدار. وإلا عجبكم الفيديو ما تنسوش الضغط على زر الاشتراك.